اتفاقية مبهمه، اللي ما كنعرفوش حنا شنو جنس هذه الاتفاقيه. كيقولوا 2028 2021، ولكن هي في الاصل غير قانونيه. هذه الشركه، السيد الرئيس، كتمارس ابشع التجاوزات ممارسة حق ساكنة طنجه. المواطن اصبح ملزم اداء واحد الاشتراك اللي هو في الاصل غير موجود. هنا في الشارع مثلا اللي فين كنسكن انا، ملزم انني نادي واحد الاشتراك شهري لهاد الشركة بدون ما كاينش واحد المكان فين نركز السيارة ديالي. كاين 50 متر والساكنه، كاين 15 عمارة مثلا في الحي، وكاين قول 50 بلاصه، وكتطلب منك انك تادي الاشتراك، ولا كاين واحد المخالفة اللي كيحررها واحد العون محلى بطرف الجماعه. بل اكثر من ذلك، يتم تحرير المخالفة وكيمر عام اخر، كيتم بعد ساعات مكانه كيحرر مخالفة اخرى. بحال واحد مثلا، واحد السائق ماشي يحرق الضوء احمر، كيجي شرطي المرور كيحرر المخالفه، واحد 50 متر كيمر شرطي مرور اخر كيخلص عليه، عاود خلص ديك المخالفه، ديك الضوء احمر اللي حرق. وهادشي هذا الامر الذي تمارسه شركة سوماجيك الان. انا استغرب هذا الصمت اللي واقع الان من طرف المنتخبين ديال المجلس الجماعي. انا كناشد الاخوان والاخوات اللي في المجلس هذا، لان هادو المواقف السيارات كاين اغلب شوارع طنجه كيفتحوا مقاطعه طنجه.